إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذتي وحضرات الحكم وإخواني المكارم، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول الآية القرآنية إنك لعلى خلق عظيم. يا زملائي وأحبائي، حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة معجزة، سيرة فائقة، سيرة متطهرة، سيرة عبرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل والخصائص، تتطهر عن كل شائبة من شوائب الدناءة والخصاصة، شائبة من شوائب اللا خلقية واللا دينية، شائبة من شوائب الظلم والجور، شائبة من شوائب الشر والفساد، شائبة من شوائب المنكر والفحشاء. كما يقول الشاعر: خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الوفاء ناحية فريدة خاصة، تتجلى فيها النماذج الآلية الباهرة من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، يتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المتحببة لدى الناس أجمعين، من العفو واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن الكبر والغطرسة، من التودد والمحبة، من المعاساة والمؤاخاة، من التعاون للبائسين الملهوفين، من المعازلة للعاجزين المكروبين. لذلك شهد الله تبارك فقال: إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا معلوم لديكم أن نبينا الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه المخالفة والمعاندة، واجه الأذى والتكاليف، واجه الأخطار والأحداث، واجه العذاب والنكال، واجه الاعتداءات الغاشمة والسلوكيات البربرية، واجه الشتم والسب، واجه المقاطعة والمضاربة إلى مدة مديدة في الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعدائه اللدود والكفار والمشركين، حتى ضاق به العيش ذرعا وضاقت عليه الأرض بما رحبت، فهاجر وطنه العزيز وتحمل الفراق وغم الفراق حتى تم له النصر الإلهي وظهر له الفتح الأبلج. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. يا إخواني، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين، لم يسلك مسلك الطغاة المتجبرين الذين يتولون الحكومات فيبيدون المخالفين إبادة غاشمة وينتقمون أشد الانتقام. إنه لم يكن حاكما دنيويا فينهج المنهج الباغي الظالم، بل إنه كان نبيا، إنه كان رؤوفا رحيما، إنه كان أرسل رحمة للعالمين، إنه جاء لينشر التعاليم الخلقية العالية
إنه تشرف ليزيل الظلم والجور، لذلك أعلن بعد فتحه العظيم إعلانا صافرا، إعلانا واضحا، إعلانا يتخير به العقل الإنساني، إعلانا لا يتصور من الحكام المتغلبين، إعلانا يكون شامخ الأنف إلى آخر أبد الدهر، إعلانا يكتب بالحروف الذهبية في التاريخ الإنساني. إنه أعلن فقال: لا تثريب عليكم اليوم وأنتم الطلقاء، إنه عفا عمن ظلم، عفا عمن أساء، عفا عمن خالف، عفا عمن عاند، عفا عمن طغى وطغى عليه، بل بسط له رداءه رحبا وسعه، فقال: من دخله كان آمنا. يا إخواني، هذا هو النبي الكريم الذي قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، لا يؤمن أحدكم حتى لا يأمن جاره بوائقه. وقال: أكمل المؤمنين أحسنهم خلقا. وقال: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. وقال: إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، قال: تقوى الله وحسن الخلق. يا أصدقائي، هذا هو النبي الأمي الذي بعث بدين الإسلام، فكيف هذا الدين المبين يكون دين عنف وشدة، دين شدة وغلظة، دين قتل وإرهاب، دينا يحث صاحبه على نشر الخوف ونقص الأمن؟ هذه تهم باطلة وافتراءات كاذبة يشوه بها الأعداء صورة الإسلام النقية الجميلة. فيجب علينا يا إخواني أن نتخذ هذه الأسوة الخلقية للنبي الكريم عمليا وحقيقيا، ونقدمها أمام العالم، فتذهب هذه الافتراءات هباء منثورا، وتعلو راية الدين الحنيف شامخا عاليا. واكتفي بهذه القول من الشاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. والسلام عليكم.